كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم مزيانه وكلشي عندكم هكاك. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد عندي في لاشين. الفيديو ديال اليوم غادي يكون عباره على مشتريات، وهاد المشتريات عباره على زويقات خديتهم من عند واحد لاباج في الانستغرام. ماشي اول مره كنتعامل معاهم صراحه، ديما كناخذ من عندهم هكا لي بيجو اللي كنحتاج. وقلت اليوم علاش لا ما نبارطاجيش معكم هاد الزويقات اللي خديت، باش هكا تاخذوا نتوما فكره على الاثمنه والكاليتي ديالهم. دونك الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات ديال المشتريات خليوها ليا في لي كومونتير باش نعرف باللي باش نعرف بالضبط المحتوى اللي كيعجبكم واللي كتستافدوا منه. واذا كنتو كتشوفوا بلي لاشين كتستاهل الدعم ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم وشاركوا في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه حتى جديده. كما ديما بغيتو تكونوا قرابين مني ونكونوا قراب من بعضياتنا، غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي باش تقدروا تواصلوا معايا كل نهار. وغادي نبداو باول زويقات البنات، هما هادو دايرين ليهم ما كيبيعوش كل وحده بوحدها. الا بغيتي كل وحده بوحدها كاينه، ولكن دابا دايرين دي باك ب 100 درهم كتختاري اللي بغيتي من لاباج كامله، يا اما زواهق مخلطين بسناسل ودي بغاسلي، اولا كتختاري ربعه. المهم ربعه ديال لي زارتيكل من لاباج كامله ب 100 درهم، وجاتني مزيانه. ربعه ديال لي زارتيكل ب 100 درهم راه مخيره. وبالنسبه لثاني زويقات هما هادو. هاد زويقات هادو خديت منهم بزاف ديال اللوينات، جاوني زوينين كلاس. كتلبسيهم بالحق تلبسوهم مع شي حاجه اللي سامبل، ماشي شي حاجه اللي بحال كيما انا لابسه دابا. هاد الشوميز فيها هاد الحجيرات هادو نعاود نلبس هادو، كتجي اللبسه مشارجيه بزاف. تلبسيها مع شي حاجه اللي سامبل، شوميز اللي سامبل، كسيوه سامبل، اي حاجه عندك سامبل زيدي عليها. هاد الزويقات هادو كيجيو كلاس كيجيو زوينين. وثالث زويقات خديت هما هادو كاينين فحال هكا، فيهم هاد اللؤلؤه من التحت. جاوني زوينين كيوت، تلبسيهم بالنهار تلبسيهم بالليل، شي عراضه خارجه شي موعد ديال العمل اللي بغيتي. كيخدموا في كل شيء، هادو كيخدموا في كل شيء وكيجيو مع كل شيء. الكاليتي ديالهم زوينه، ما حسيتش بهم دوك الزواهق اللي رخاص. زوينين وما كيتقلوش على الودن، خفاف. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوا على واش هاد الزويقات كيكحالوا اولا ما كيكحالوش، كاع الزويقات اللي بحال هاد الشكل فيهم الحجار وفيهم هاد الزواق كامل كلهم بدون استثناء كلهم كيكحالوا. يعني ما غتلقايش شي زواهق اللي فيهم هكا الحجر وغير زواق وراهم ما كيكحالوش. ما يمكنش، انا بعدا من حياتي كامله ما عمري خديت شي زواهق هكا فيهم الحجر بحال هكا وما كيكحالوش. غير وحدين كتلقاي الكاليتي ديالهم زوينه وكيدوموا لك مده طويله عاد كيخسروا، وكاين اللي الكاليتي ديالهم شويه طايحه، يعني من الاستعمال الاول كتحسي بها بدا اللون ديالها كيتبدل. هادو لا، خديت من عندهم صراحه المره الاولى والثانيه والثالثه وعاودت، الكاليتي ديال الزواهق ديالهم يعني كيطولوا، الزواهق ديالهم كيطولوا مده عاد كيخسروا. ودابا غادي نوريكم زويقات رقم 4 اللي هما هادو بحال هذوك اللي وريتكم في الاول في الاحمر، غير هما في الابيض دايرين بحال هكا. دايرين على شكل علامه استفهام. كاين فيهم اللي فيهم واحد الحجيره من التحت وكاين اللي ما فيهمش. هادو خديت منهم بزاف حيت عجبوني. الستيل ديالهم كلاس شيك، كيجيوك مع كل شيء. غير كما قلت لكم في الاول ما تكونش اللبسه مشارجيه بزاف وتزيدي عليها هاد الزواهق، حيت كيبان داكشي عامر، يعني اللبسه ديالك كتبان عامره بزاف. هاد الزويقات خليوهم غير شي لبسه اللي كتكون سامبل وخاصها غير شي واحد الميسه خفيفه باش تعطيها واحد الحركه. كتزيدوا هاد الزويقات هاد رقم 5 هما هاد اللوين هذا. هادو هما اللي قلت لكم فيهم هاد الحجيره هكا من التحت، الاخرين ما فيهمش. هادو ما ننصحكمش انكم، يعني البنت اللي خدات بحال هادو ما ننصحهاش تلبسهم في هكا النهار، خارجه غير مثلا غير الخدمه، خارجه مع صحاباتك، ماشي ديال النهار. هادو ماشي ديال النهار وماشي ديال الايامات العاديه، هادو ديال هكا دي سواغي في الليل، شي عريس، شي عشيوه على برا. اما باش تلبسيهم في النهار لا، حيت هاد الحجيره هذه بدلات كل شيء وعاد كبارين، يعني كيبانوا
كيبانوا في الودن كيكونوا بارزين، دونك ما ننصحكمش انكم تلبسوهم في النهار. والزويقات رقم 6 هما هادو، حتى هما نفس الشكل غير اللون مختلف. هاد اللوين بحال قري، ما هو قري ما هو كحل مخلط. وحتى هما نفس الحاجه، ما يتلبسوش بالنهار، هادو غير ديال شي مناسبه اللي دوك لي زوكازيون سبيسيال، يعني سبيسيال ديال بصح ماشي غير هكا خارجه مع صحاباتك غدا غير في النهار تسالاي تلبسي بحال هادو، لا كيجيو مشارجين وكيبانوا عاطيين في الودن. وحتى هما نفس الشيء يتلبسوا مع شي حاجه اللي سامبل. ودابا غادي نوريكم الزويقات رقم 7 هما هادو. هاد الشكل داير بحال هكا، هاد الصغيوره كتجي من هنا في الودن، وهاد هاد السنينات ديالها كيجيو من اللور ديال الودن. هادو كيتلبسوا في الوقت اللي بغيتي، بالنهار بالليل في اللي بغيتي. غير الاعراس لا، الاعراس حيت شويه صغيورين ما كيبانوش بزاف. الا كنتي من النوع ديال البنات اللي ما كتبغيش الزواهق يكونوا بارزين في ودنك، هادو زوينين مخيرين لهاد القضيه. ولكن الا كنتي من النوع ديال البنات اللي كتبغي الزواهق يكونوا باينين ولا الزواهق يكونوا مشارجين، لا هادو ما كيبانوش بزاف. والكاليتي ديالهم زوينه، ديجا خديت من عندهم انا وحدين في الصفر، وعاود خديت هادو في لارجونتي. ما كيكحالوش، ماشي ما كيكحالوش مي مده طويله وهما عندي ومازال ما طرا بهم والو لحد الان، ما وقع بهم حتى شي حاجه. الكاليتي ديالهم زوينه. كاينين شي وحدين اللي استعملتهم المره الاولى بدا اللون كيتبدل، هادو لا. واخر زويقات غادي نوريكم هما هادو عجبوني بزاف بزاف. الشكل ديالهم زوين، كيجيو في البيسه زوينين. غير هما راه من شكلهم باين الخبار، ماشي ديال الخروج، هادو ديال الحضور فقط، ماشي ديال شي حاجه اخرى. هادو الا عندك شي عريس، شي اسبوع، شي ختانه، شي مناسبه تقليديه كيجيو غزالين، خصوصا مع التقليدي كيجيو توب. غير هكا بالنهار لا ما ننصحكمش. وعجبني الشكل ديالهم هكا كيفاش مشجرين من الجناب. وحتى هما كانوا في داك الباك ديال 100 درهم، كتختاري لي زارتيكل اللي بغيتي وكتجمعي، يعني كتجمعي 4 وكيحسبوهم لك ب 100 درهم، كيوصلوهم لك في وقت ما بغيتي. وحتى لهنا غادي يكون الفيديو ديالي تسالى. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا معايا وقت زوينه وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الا كتشوفوا بلي المحتوى اللي كتحط لكم لاشين كيعجبكم وكتستافدوا منه، ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم، ما تخسروا حتى شي حاجه. خليو لي دي كومونتير ديالكم، كيعجبني نقراهم ونجاوب عليهم في نفس الوقت. بغيتو تكونوا قراب مني او لا تبغيوني ندير افكار جديده من عندكم، او لا شي حاجه بغيتوني ندير عليها فيديو، غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي هنا حدايا باش تقدروا تواصلوا معايا كل نهار. تلاقاو ان شاء الله في فيديو